بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، تفسير البغوي شوست أي تايتو الله درسوي أقوى سيوت نير شبعة أي تايتو الله آية نقصيل عوج الله دال بو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. نقصيل عوالشا الله داه قاية شكعبوه نقصيل عوالش الله داه قاية شكعبوه نقع الشي زدري بتنيحة أتار الشاش تار شاش لرين حق يولخان لرين يح يشين دولح صوت بيئش قيتا ميشو بيحكمشت يا برغت بيتش تكنت أما سيت مبيلش وشا تان زيندر تان زيدر حام تان زيدر حاما أتا اشتا دوزن التيخ دولش قائدين شو شاشين ظلم دينا الله عن آيتش بيكش ملار الله آيتش بيكشن ملار زابري مليت الله آيتش أش دقدا إيتا الله شين دل نعمة اشتتو شيء دوسينا جينا حكمة تنت شنا حيخم بيش دلو الله خير الله مسو هما خؤشا ويلا خاشن الله مسو هما خؤش ويلا خؤيلشن. إمام البغوي سوق تفسير عبا قوله تعالى وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن بوشتغا الآية آية شقتا الله سبوغدوز نزلت في رجل من الأنصار يدعى ثابت بن يسار. هر آية دوسنير بوه أنصار شخل والله تنستق حقها ثابت بن يسار شيت أخل يول طلق امرأته توش زدت نير حتى إذا قرب انقضاء عدتها راجعها ثم طلقها أقتنا عدة دعدال جرق خنشينها تو إز يخيالينا شين يخير زين إز ثم طلقها يهو يترتو إز يقصد بذلك مضارتها أتن تاني تنزيد رحام إشادين دول شو منتا أزود تنزيد رحام قل حلقة ويحاق مدر قل عدان حلقة آيشكا قد تعبولش ناخا يزود أتكي بريتر تاري هون ليلوش اللير تان زيد رحام. قوله تعالى الله دوش فبلغن أجلهن بوشتك أي أشرفنا على أن بين بانقضاء العدة تاقا يشجرق بغانشينا أشرفنا بوشتك قزاحة يشجرق بغانشينا بوغدوز أقربنا على أن بين بانقضاء العدة يشجرق بغشة تير عدة دعدال جرق دغن خلر تير عدة دعدالة جرق دغن إبلغل دال يشجرق بغشة بوغدوز ولم يرد حقيقة انقضاء العدة قزاحة لوشتك داتون يبقى عدة شق دالت بوغداتون بوغدوز داك عدة شق دالت بوغدات أما شق دال جرق دخش بوغدوز لأن العدة إذا انقضت لم يكن لزوج إمساكها هون دالشا أزوتشن عدة عدالشا استجا بقو ميات تين دي بقويات إزودا شيء قالتيه يعني يغير زويشيات تون إذا هو يغير زينا أسحقدها قوبرق على لا تويش سهولتون كيل نكاح دينا بهم
فالبلوغ ها هنا بلوغ مقاربة خزع لؤشل بلوغة فبلغنا أجلهن بوشتغا إش شي خيني إقاش بوشتغا قنا لؤشتغا إجرجدار إقاشر بوغدو إذا بلوغ مقاربة ألشا إجرجدار إقاشر دلؤشتغ. وفي قوله تعالى بعد هذا إشتا قلت عدين دل الله دوش فبلغنا أجلهن فلا تعضلوهن بوشتغا تاقا نعم اشتري خان جرجي فلا تعضلوهن بوغ يعني فلا تمنعوهن بوغ اش اشا يغمتو خيل الدقا حقيقة انقضاء العدة وقع الوشتقا إبقلات عدة ددالر دهن بوغ هر آية قلت أحدو دل آية نقام خيلر هو تنخوق آية نقاحت أحدو دل شما خيلر لا قلت أحدو دل آية نقاح دوهر أقا والبلوغ يتناول المعنيين بلوغ دوي هما نقدعقا شرة تو شمعان شلوت يقال أولحون بلغ المدينة إذا قرب منها وإذا دخلها إذا تان شعر يقاتش أول إذا تنجرق وقت يا إذ اتشو وقت شني آورها بلغ الدوش ليلدهن با فأمسكوهن بوشتغا أي راجعوهن أشش يخبال بويل بوهدو إذ بمعروف قيل المراجعة بالمعروف أن يشهد على رجعتها وأن يراجعها بالقول لا بالوطء. أقتبو شارع إش بالمعروف زود يخيالر بالمعروف بوشت كل حال حغير كويس هدو إذا حيتون دحوشتو داخل ديكش أو العدا حرا تانا هو تنخا تير حقش إيش تديش. أقتبو شارع بمعروف بوشت هدو ألا تار إذا أحزد بالمعروف يخيالر بوشتغا أن يشهد على رجعتها أعز يخيالو تشينها تيشخواتور أسر زد يخيالو شوشن أل وأن يراجعها بالقول لا بالوطء تو إذا يخيالر دش تاني أسعى يخيالينهون أل أسعى يخيرزينهون أل لا بالوطء مرزو يترتأ دوش أرد عبو جهر ألقدو أو صرحوهن بمعروف بوشتغا أي اتركوهن حتى تنقضي عدتهن فيكن أملك بأنفسهن أو صرحوهن بمعروف بوشتغ أش عد بتيلة تير عدة تعدلت توتها أملك بأنفسهن فيكن أملك بأنفسهن تير كرع خير دول شيء غلق يوه مثلا عدة عدد شوطها استجا يتنشو يوه والآلة يوه يغرقح يتيغرقح إذا تنكر آخر دوش لا إشتا ولي وأتقوش ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا بوشتجا أي لا تقصدوا بالرجعة المضارة بتطويل الحبس أشا زود يخير زيرجاحا تنزيد الوش مخلشنية بتطويل الحبس إذا ملا دق له ترحام دق له ترحام دو قيش حماري تيوش يزيد يتن تيوش ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه أي بنفسه مخالفة أمر الله تعالى أتكي برهم دينجا إذا شاشين ظلم دينجو إذا الله أمرا إدوح الوالرت ولا تتخذوا آيات الله هزوا أش الله آيات زابرين ملات لشنية بيكشن ملات لشنية قال الكلبي يعني قوله تعالى قزح الله دشه اشتقى فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان بوشتق دبو وكل من خالف أمر الشرع فهو متخذ آيات الله هزوا هور الله آيات هور شرعي أمر دوي وكل من خالف أمر الشرع شريعة قعدوشتل بلغشنا دحل ملوالغا
فهو متخذ آيات الله هزوا إذا الله آيات زابر له تقوحون زابر يأدل نقوحون. وقال أبو الدرداء سبو هو أن الرجل كان يطلق امرأته ثم يقول إذا هدربا أبو الدرداء استقى خيل زتو شيء تحبول شان شيء زود يترتوا سلطع أولرتوا كنت لاعبا سزابر يشورون آل سلو شور آل ويعتق ويقول يغتو إذا ويعتق ويقول سويغ إذ مرشتر ويقول تؤولر مثل ذلك تنختر وينكح ويقول مثل ذلك يصول نكاح دورتو يهو أتسكي برا قميل دورتو زابر شورهن بوش. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي أخبرنا أبو الحسن التيسفوني أخبرنا عبد الله بن عمرو الجوهري أخبرنا أحمد بن علي الكشميهاني أخبرنا علي بن حجر أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن أبي حبيب بن أردك عن عطاء بن أبي رباح عن ابن ماهك عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. الحديث أبو هريرة قدو تو إيلر أل قهم دو جدهن جد بقلا ألدقة بيكش بوش بقلا ألدق إز بقل لورر دولش وهزلهن جد زابرين ألدقة إز بقل لورر دولش. الطلاق والنكاح والرجعة الطلاق زود يتر زود يالر والرجعة زود يخيالر إقهما أعزابرين ألح بقل ألح إز بقل أسم لورر دولش. واذكروا نعمة الله عليكم بالإيمان دال شن دلخل دول نعمة دري إش حق ديلشني الله شن دل نعمة إسودر إيمانا تاني إز حق ديلشني. وما أنزل عليكم من الكتاب يعني القرآن والحكمة يعني السنة إذا سنة حكمة. وقيل مواعظ القرآن تعبول شارع قرآن شحا بولش بالحيخ مش بوش الله يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. سلطع بولق سيدع وش الله دال: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لقصيدة وش الله دالو قايتش كابو أشاش زدري بيتشا فبلغن أجلهن تير عدة عدلها فلا تعضلوهن أش يغم بيتلشنية قيتشارقة إشماري بغرخ إذا تراضوا بينهم بالمعروف نقع سنشين يقعها إشريسة خلبرت بنا مثلا إزخلح ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. هرأ الله عز وجل يوعظ به ذلك يوعظ به هقنا حيخم حيوتحونا الله هت إيمان دلن والشو آخر تتا إيمان دلن والشو ذلكم أزكى لكم وأطهر إذا شنت تنوه دقة أقر غولح دق دشن والله يعلم وأنتم لا تعلمون. هو أشوك الله وقشن تخا. إمام البغوي اسمه آية نجحة: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن بوغش تجا نزلت في جميلة بنت يسار أخت معقل بن يسار المزني خلبل. جميلة حقها يساري جميلة حقها دوسن دور آية بو كانت تحت أبي البداح عاصم بن عدي بن عجلان فطلقها يقتو إذا يتن خلير.
أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف أخبرنا محمد بن إسماعيل أخبرنا أحمد بن أبي عمرو وحدثني أبي حدثني إبراهيم عن يونس عن الحسن قال حدثني معقل بن يسار قال زوجت أختا لي من رجل فطلقها. معقل بن يسار بو شاشة يش ماري يغيتنير عن ستجي ماري يغيتنير فطلقها تو إزيتر حتى إذا انقضت عدتها أقصن عدة عدل شيناحة جاء يخطبها إذا يهو تنا خطاب يشوي نقز يهو يخشوي نقز عدة سويتن شو بها عدة عدالة عدة عدالة يهو نقز تج شيء يهو إمارية أيت آل. فقلت له أسألتك زوجتك وفرشتك وأكرمتك فطلقتها ثم جئت تخطبها أسحق إزمارية أيتنير وفرشتك يعني حون هسمنا نير بوغدوق إزقناخ وأكرمتك إشتحون ليرا برشا إشي يشحق ماريا أيترس سلطة عايزيتر هنسوك يخو إيغ بأنحو إلير شابوه لا والله لا تعود إليك أبدا ها والله إذ حقت يخي ورما يهتال حقت يخي يرزر يلشاهت نزال. وكان رجلا لا بأس به هو استقواتر إزباخ. وكانت المرأة تريد أن ترجع إليه فأنزل الله تعالى أما إزودا يخي لا شيء يرز أخ الله عز وجل هر آية توسير بو فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن آل. فقلت أسأل الآن أفعل يا رسول الله آل. هنس دي دعون أساء هيديل إلشال يعني إذا شايو هنس يخصن إمار يغوتر يعون شال. قالت سؤالر فزوجتها إياه أقا شاء شيشة يخمار يغيتر باهتو. قوله تعالى الله يدوش فبلغنا أجلهن بوشتك أي انقضت عدتهن تر عدة عدالج فلا تعضلوهن أي ينكحن أزواجهن بوشتك أي لا تمنعوهن عن النكاح نكاح يغمتوه لشش. والعدل المنع عدل بوشتل دوش إذا المنع بوغدوز يختوهر. وأصله أما أصلا قاعات معا هدو الضيق والشدة قت وخلو بوغدو. يقال عضلت المرأة إذا نشب ولدها في بطنها فضاق عليه الخروج. عضلت المرأة زوجن قت وخلقول إذا نشب ولدها تن إدوز الخو كيرح لا تولى ينشب بوشتك خزاحة تن كيرح حرش نح المعان دالي شتني نشب بوغدون ألشا إذا علق به بوغدو إذا مثلا كير تسدلق بير تن كيرح تسدلق إذ يا مثلا اشتبك المعان ديدو تقع حرش نق كير يا مثلا يتحدو بير شنو ما خلره شنين كيرح يهول تنخ وبش شنين كيرح حرش خلق بير دوزل خو. ما دوست الشا زوجن كيرها يبير خلش دلحتون حال دوي إشتوحا أولشتو باحتويز. عضلت المرأة إذا نشب ولدها في بطنها فضاق عليه الخروج أخذتن أجبيرا إاردالرا خلخل بيرنا نين كير آدالر خلخل. نعم إشتلاحا إذا قستن إتن دوردو حرش نحيلدو نين كيرا أتبيرنا نين تونغ أولتنخ إخواتلوشل يخمي إسانجها أتبيرن جونها حرش يحرشن جنات أخ إبير أردو جناها خلو خل خيلز بير ليش مهتكل. والداء
والداء العضال الذي لا يطاق. الداء تمغر يؤز العضال يؤز بو الذي لا يطاق. العضال قتو خلو يؤز الذي لا يطاق حون لا تلوش الخلو يؤز با. وفي الآية دليل على أن المرأة لا تلي عقد النكاح. هو آية دليل دوحون بو زوجن كرح تخلرا عقد النكاح. نكاح دوي إز نكاح در заключение брачного договора زوجن كرح تخلر. إذ لو كانت تملك ذلك لم يكن هناك عدل. نقع سنة إذ تن كرح خلي حارة لم يكن هناك عدل. تعاقدت وخلو خير ما ياترتن ولا لنهي الولي عن العدل معنى. تاقا تن أزوجن ولي وي تن إماري يغرخ يغمت والله نهي در تن يمعن خير داتر إذا إرن خير در إذ. وقيل تحبوا الآية خطاب مع الأزواج لمنعهم من الإضرار. قد تحبوا الآية خطاب يؤذى مع الأزواج يعني زدرشنا استقرشنا تين دينا زوجنا لمعنهم من الإضرار تار إيوه شخصية درخة يشيختو خرحام. لأن ابتداء الآية خطاب هون ألشا ابتداء الآية هالآية ندول إذ خطاب ير معهم زوجنا استجنا يش خطاب ما يرئز. والأول أصح دوحة ليرجع إذا نيسو خدون بو يعني ولي ويزوجن ولي تنجا إزدري تير عدة عدل شو تاع قيش حماري بار يخمتو غلشني على قيش حخليل إذا يخماري بار خليل إذا دعدا من حديثا قام خلر. تلدع بولق سيدع وجه الله دال إذا تراضوا بينهم بالمعروف بعقد حلال ومهر جائز. حانل دولش عقد تاني ومهر جائز مجش دولشو مهر تاني. أردو دوي لوش دولتن. ذلك أي ذلك الذي ذكر من النهي النهي درخ حقي نقدر دال آية تنقع يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. تنخ حيخم اوتحونا إيمان دلن بولشناخ الله تا آخر تا. وإنما قال ذلك موحدا قزح. وإنما قال ذلك موحدا ذلك بودوش دلي لقى لدغن الآية تنقع إذا موحدا اللهون يدين سنة فورم اللهون ذلك بوشتل دوشة دقعو لعموغ وين دوشتو إذ تحنستغن ليلوش دوشتو قزم. والخطاب للأولياء دلاحة مقيقا بيش بقى أولياء عشان مبوي أزوجنا تن ولي أولياء شبوي تان مسانا بيش مبوي إذ. لأن الأصل في مخاطبة الجمع هون تأتى أصل دقا ناخيق مخاطبة يتشينا تاك أبرشات ديتشينا يونش الأصل هيو ذلكم إرمدري دقا بوشانك ذلكم أول تعنق أولشينا ذلك أول. ثم كثر حتى توهموا ثم كثر ألش نيس واخر دوقة ثم كثر تلتحة مثلا دوقع ذلك ال مفردا قاعدين ثم كثر تلتح الله منوجست من مجسل دالنا حتى توهموا أن الكاف من نفس الحرف وليس بكاف خطاب. حجلا قزح حتى توهموا بوغ حتى لا يتوهموا المعن دي دوشن. هون داش قيج المعن دالش يات دوسن دوشتل آية آية دوسلي مثلا تنقيج توهم خليش يات أسنيخ نيخ تنتوهم خليش يات تندير حجلا موخر دقتولتا ذلكم يقتولتا جمع ذلكم دالين الله عز وجل. ثم كثر تولتا الله كثر نوجس نمشسلي ذلك دوش حدالين حتى لا يتوهم الجمعان موخر در إشت حتى توهموا بوغ حتى لا يتوهموا تان تموهتي ترحامة ناخن تموهتي ترحام
أن الكاف من نفس الحرف إكافة هو تنخا يبغى دوشتك دو إدو دوشت الآية تنقع ذلكم أزكى لكم بوشتك دو شون إز ذلكم الله تقع منوجستم تسل دالين إز أسناخن تموت ترحان إكافة من نفس الحرف إذا دغن دو لقع دوشت ذلك دري تنخ دو تموت ترحان وليس بكاف خطابا دالشت الكافة دات ال إذا دوش خطابا دالشت الكاف دو ال تخيش تان دلاح لقع دق دوك إز ال قيتم تير تخلي ترحام يقول عدو شوي وإنما قال ذلك موحدا وإنما قال ذلك بوشتل دوش الله عز وجل هق آية موحدا دالنا والخطاب للأولياء أما خطاب مسارجيش خطاب مسارجيش بالقيقم ولأن الأصل هنداك أصلا جح في المخاطبة الجمع دقا بوشارك مخاطبة يتشنع ذلكم مخل دلح يعني معا إداق شو إز ثم كثر تولتا الله عز وجل تولته دوشتك ذلكم آلردوي إذا منوجستنم تشسل دالنا حتى توهموا أي حتى لا يتوهموا تموت ترحام أن الكاف من نفس الحرف يركافة بغع دوشتو الكافة دو لقع دول شنو دو تموت ترحام وليس بكاف خطاب إشت خطاب قيقم دعبتشين عدشتو الكاف دوي تنخ دوتشا просто لقع دي أنك يوغو بوفتريات دي سن حدوك شو تموت ترحام فقالوا ذلك وليس بكاف خطاب ومتعت أدم بلش متعت أدم بالمجادو تولتا حوصلشني كل جملة تشن حيوش إيش أتخذوا قيت فقالوا ذلك فقال يعني قال العرب مثلا ذا فقالوا ذلك تار ذلك أولر فإذا قالوا هذا كانت الكاف موحدة منصوبة إشت إز خلشة ذلك دوي مثلا ليلو چنا كانت الكاف كاف در موحدة موحد دوقز بدين سنم چسلي منصوبة منصوب دولش موخر دو إز دلحتو معا نوخر دو في الإثنين شن أدمن ليلو چنا ذلك آلشو عربوشة ليلوش دو إز عربوشة شن كيبر ليلوش دو ذلك بوشتول دوشة شن ستغن ليلدو تان ليلدو دقا بولشان ليلدو زوتشنا ليلدو اما تنرجع ذلك بوشتو دوش قاستن ستغن ليلدو يا مثلا ذلك ال وقاية تنجح مريم حق حدثن آية مودر تجع مثلا ذلك ال سن ذلك ال ليلدو ذلكما ال ليلدو اما قزع عربوش ليلوش تقدو حدالين ذلك ال تاني تشامل وكتلوش أي ذلك ألشا فقالوا ذلك تار إيلر ذلك فإذا قالوا هذا كانت الكاف موحدة منصوبة نصب الشدويز في الإثنين شن حقح والجمع والمؤنث والمذكر قيل هو اتمتع دعيلي جملة عيلي قيل تبول شار الله هو خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم فلذلك وحد ثم رجع إلى خطاب المؤمنين فقال ذلكم أزكى لكم تحبول شهر إذا خطاب ديل إلشني يباخ للقى دقدر ذلك يوعظ به بوشتك ذلك ديل إلشني يؤلا تندر هو تنخى مفردا قعدالين إذا ثم رجع إلى خطاب المؤمنين سلطة الله عز وجل إيمان دلن بالقبل بصوب ناخق خطاب يخير زينة فقالت إيلر ذلكم أزكى لكم ال دلها إمام البغوي طول دشتغا قل حلخر دقدو ذلك بوشتل دوشتل دو حدن إذا زدر شي أولياء أشكليش قميل خلر أي خير لكم ذلك أزكى لكم أي خير لكم إيشون غولا دقدوشون وأطهروا تنوخ دقدو لقلوبكم من الريبة شو دقنشن تنوخ دقدو إذا شيكون شه
وذلك أنه إذا كان في نفس كل واحد وذلك إذا هدرهون أنه إذا كان في نفس كل واحد منهما علاقة حب مثلا دالة زوجن وليغا تو إز زوجن تين داس إيتن شولتا إز يغوتن خطاب يشواغع أش إز يغ متولشني بوشتغا إز هدهون آچا أتيرشني هورنا تيرشن دقشوحا بيزمخ تسدل ديسن هم دلحا لم يؤمن أن يتجاوز ذلك إلى غير ما أحل الله لهما تجاها حال تيش ميخيرداتهم بوغ حال تيش ميخيرداتهم إشا الله عز وجل حانل دين دولهم دوي أتو سو نخبولا حارم هم شو يوغر باسق آل حارم هم شو تأيجي ترحامة إذا تجاه حال تيش مي دوتن ديرا إشيوغ متولشني بولق سيلا وش الله دال ولم يؤمن من الأولياء أن يسبق إلى قلوبهم منهما ما لعلهما أن يكونا بريئين من ذلك فيأثمون إشتا تيشمي حال خيرداتهم أتزدرش أولياء أشكرا أن يسبق إلى قلوبهم تيردقنش شو دوجة تيردقنش شو حلخ دالة منهما تيرشنخ ما لعلهما تارشنقرا خليش يولش داليش يولش أن يكون خير دولش بريئين من ذلك وقالوش تقولوا زوجن وليوي مثلا تنا تعوهم تردل الشو تعوهم تردل ترحم بو الله عز وجل مثلا ولي يتنول استجا هر يوعى وشي تنبول شحا تعوهم شدقا دين يتعمناها تاخار تقديتنا توتقا قلت ويشو وتستجا مثلا تعوهم تدعنا آليات تيلتو يا تعويلتو تندر فيأثمون اختار إشان إيوهم دا قدئن شين خيتر تاني تارا إتيرشن آور إيوه بولخ بيشا أو تارا قلتين خير دولش أزودرش أولياء قلتين خير دولش والله يعلم وأنتم لا تعلمون أي يعلم من حب كل واحد منهما الله عندك خاشنا تيرشن خورنا بولش بول بيزم ووشخ لصاحبه يعني ووشيا ما لا تعلمون أنتم شون تخو أشتق سلطع بولق سيلع وش الله دالا والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. رقصيلا وش الله دالبو نانوشا شيء بيرش دوزور دوتار شورنت دوزور دوتار حولين كاملين قاتشن بول شنشرجوا لمن أراد أن يتم الرضاعة يعني رضاعة إبير دوزدر يقوش تلوش بولجان إبير دوزدر قوش تلوش بولجان شين بير دين والشن تعدو تانا دو أرق أدو غرق الله لا تور قيتم شو بيحكمش قيتم شو بيحكمش بقول أنا خنيق عليوش تلومانش ثاني
أقصول تاعها نان نأ زيادة يشيات تنبير بحنيا إشتا دين زيادة يشيات تنبير بحنيا ويرسنا دو تاعها إز دي قرش ويرسنا تاعها إز دي قرش تو نجاحا تشين شين بير نجاحسن تشين شي بير دقشر دق لأحا شي أو ريزة يولوش ووش يدقى أبولا قدات تشينا تحرج إش ريزة خيل دا نانا شي ريزة خيل تار إبير دقورخ داقنعا تار شنا قخولش دات نجاحا شون شين بيرشنا نجاحسن شون شي بيرشن ناقلور غلات لأح يعني إبير دوزور دقيق قيق غلات لأحا أشلاتوش قدات تنن مخ أش دعبالش حنا قيتم شو بيح كمست الله قيرة الله قوش ويلا خشاش ديريق إمام البغوي سوق آية توسير عبو قوله تعالى والوالدات يرضعن أولادهن بوشتك يعني المطلقات اللاتي لهن أولاد من أزواجهن يرضعن أي بتن بول زدري بوي طلاق البتن بول زدري أق تير دقوش بيرش دولش تير تين ديشكرة تير دقوش بيرش دولش خبر بمعنى الأمر هرا خبر دو يعني حوجة ديتر سندو إذا لاح حقن معن جح أمر دو نان وشا شي دوزل شا بقو بيز ال وهو أمر استحباب لا أمر إيجاب إذا دكخل أمر دكن أمر دو إذا استحباب دكخلرن أش إدحشون دك دوشون ال ديش أمر دو إذا واجب خلرن أمر دات إذا لأنه لا يجب عليهن الإرضاع إذا كان يوجد من ترضع الولد هون دات سنة واجب خلش دات إبير دقدة نقع سنة إبير دقو تقية جلح لقوله تعالى في سورة الطلاق سورة الطلاق شهدال ما ألره قيش آية نقع فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن نقع سنة قبل زدرش شو إبيرش دقوش خلعة أش تيرنا أجور تير أجر دالولش تير ماخ دالولش فإن رغبت الأم في الإرضاع فهي أولى من غيرها نقع سنان يق نان شاشة بير دقو لإقتن إذا أولى يحون تيخ حقتو شون تيخ حلخر يحون إذا شي بير دق درقع قيش الله حولين كاملين أي سنتين شن شرع دقو دي شلر وذكر الكمال للتأكيد وقع كمال يي شيشو قاچم بول شيشو آلر حقي نحون للتأكيد جاغد يشاء لقوله تعالى الله دوش تلك 10 كاملة كقوله تعالى دال قيش آية قام آلر تلك 10 كاملة إذ إت دشن آل إدوغا وديتن الحج دشنا حقين آية تغدور وقيل إنما قال كاملين لأن العرب تحبول شربو إنما قال دال قزح كاملين الحقي نحن لأن العرب قد تسمي بعد الحول حولا وبعد الشهر شهرا هون داش عرب وشا شرخ تحدول داغدوي مثلا شرچو حشيت بوتبوق اتبوتخ مثلا حول أوتار تنجح شؤالي أول إشتا بوتخ مثلا بتشوحة طي اتدخلش طيب خيدينخ مثلا بوت أوتار كما قال الله تعالى إشت الله عز وجل ما ألر الحج أشهر معلومات حج بالقل دوشتل بتشتو إشال وإنما هو شهران وبعد الثالث دلاحة أما قزح لوشت قدر إذا شبوت بر أتقالخ باتيرا تعدل دين واشدر إيش دوشة الله عز وجل الحج أشهر معلومات مالي بلقل دوشتل بتشتو إشال وقال فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه هرا قل وين حال عدان الآية تنقحسن حج ديشينا حجا أحكامش مناسك شيوتشينا وإنما يتعجل في يوم وبعد يوم بقى لا أحا يحج تقدق تشينا أحسيه ويشغل في يوم تندينا
وبعد يوم يا أزدين شرا تايول خين شوه يتعجل في يوم وبعد يوم تادي يخقي أتشولو دينا تايول خين شوه بولني دنت دقة ليلوشتك سخلق. ويقال أقام فلان بموضع كذا حولين وإنما أقام به حولا وبعد آخر. إشتا أول شخل هنا حانيخ إشتان متح شنشرح عينئذ دلع إذا تنشرحها إشتا شولخ شرن تحدل بتشكا عين خليز. فبين الله تعالى أنهما حولان كاملان. الله عز وجل بيلقل دينا إشي قاچن بولش ششو خلر 24 شهرا طي بيئبوت بوئز. واختلف أهل العلم في هذا الحد. علم شنيخة هر حد هر بيلقل دين ششو بيلقل در حقها طي بيئبوت أسن قا اختلاف خلاتير. فمنهم من قال هو حد لبعض المولودين. تعبوا شهر إذا هر حد هر بارم إذا تحدوا دنيا نشدول بيرشن دو إزباخ. فروى عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما. عكرمة ابن عباس قردويت الله ريز خليل تارشنا أنها إذا وضعت ل6 أشهر نقع سنة زوجو يلخبو تقاتش دوزل خو وحا حلخ وينوال دوزل خو يلخبو تقاتشنا فإنما ترضعه حولين كاملين. تو إبيرة شنشرح قاتشن بولش شنشرح دوزور دو تو إز تاجم ما كزيك تدوزوش أي طيب بتاع دوزور دو ألا سويز. وإن وضعته ل7 أشهر فإنها ترضعه 23 شهرا. نقع سنتو إذا ورخبوت قاتش إدوزل خوتو ورخبوت قاتش وحا تو إذا طي قابت تحت زور دو تو إبير. وإن وضعت ل9 أشهر فإنها ترضعه 21 شهرا. نقع سنتو إسبوت قاتش إسبوت قاتش دوزل خو دنيا نشوالح تو إذا طي تحندي طي تحنش بتح طي تحن بتح دوزور دو تو إبير. وإن وضعت ل10 أشهر فإنها ترضعه 20 شهرا. نقع سنتو إتبوت قاتش إدوزل هو دنيا نشو والح إتبوت قاتش تو إزواحة أخطو طبتح إبير دوزوردو. كل ذلك تمام 30 شهرا لقوله تعالى. هرشادق مثلا إشامل يلا يحول شوي دوسچا يلخبوت قاتشل زوتشو بير مثلا هقا حمدار طي بيقبوت بتاع دوزديش اشتقدا حمدار تاقوهوتنا إذا طي إتبوت طولون بو دال قرآن شو عما آلرا تمام 30 شهرا لقوله تعالى دال قرآن شو عما آلر وحمله وفصاله 30 شهرا. زوتشو إبير كيرح ليلور وفصاله اشتتو إذا كي هوت الدنيا نشوال شلطح وقوش ليلور دوي 30 شهرا طي إتبوت بحون إسأل. وقال قوم تعبوا شاربو هو حد لكل مولود بأي وقت ولد لا ينقص رضاعه عن حولين إلا باتفاق الأبوين. تعبوا شاربو إذا هور دنيا نشدال بيرنا خواتين بارن بحون ملخش خيناحا دنيا نشدال خليل إز إذا إبير دقتر قحا تون إيشن بيشميات شنشر الله إذا إيشن بيشميات تون دي نين برتخل شيء بهم. فأيهما أراد الفطام قبل تمام الحولين ليس له ذلك إلا أن يجتمع عليه. نقع سن تارشن دينا ينانا إبير دقوشر داقل إقتان الفطام إذا دقوشر داقر دبير قبل تمام الحولين ششو قاتلي دقوشر داقل إقتان
تيرشن بقو ياتون إبير دقو شو داق لي نقلوي مثلا دين خليلز ينان خليلز تانا بقو ياتون إلا أن يجتمع عليه تيرشني برت خلاح بهم تيرشني برت خل شيء بهم لقوله تعالى دال قرآن شو ما الله قيش آية كما الله فإن أراد فصالا عن تراد منهما وتشاور هو آية محمد دار نجع سنتار شنا إبير دقو شردق لأحا عن تراد منهما شيء ريزة دولش وتشاور إشتا تانز دق بولش أتهما نجحا علم دولش بولناخ بوي مثلا لورش خليلش تانز دق بولش وهذا قول ابن جريج والثوري ورواية الوابلي والبي عن ابن عباس رضي الله عنهما إشتا قار حدال ظهر هرقم يلا وقيل تحبول شار المراد من الآية قاية قالوا اشتقى بيان أن الرضاعة الذي تثبت به الحرمة ما يكون في الحولين تحبول شار هبا قلنا قاية قالوا اشتقى إذا إبير دقدر دوي الذي تثبت به الحرمة قزعلو اشتقى ملوشني وشا يا ملوشني يشبوشتلهم دوي مثلا قيج زوتشو بير دقيقة إذا تنبيرشن إذا ملوشني وش يا ملوشني يش خيردولشا إذا أتبيرن شيشو قاش لي دوزو ديشتحون بوغدو إزباخ مهتموها ديريز وقيل تعبوا شربو المراد من الآية وقاية بيان أن الرضاعة إبير دوزدر إز بيلغل دردو الذي تثبت به الحرمة إبيرش ملوشني يشا وشا إشووشا حارم خلر تير إش محرم خلرنا ووشا ما يكون في حولين شنشر تير ششو قاش لإذا دوزين خلع دعون تقالو اشتكبا فلا يحرم ما يكون بعد الحولين ششو قاتشو إبير دوزين يحا أخ إذا إشووشا محرم خير بحث مثلا قشة قاتش بيردو تام حادا دويش بير تام زوتشن قول هر بير دقديحة هر شووشا حبيرش سينا شووشا محرم خلي ترحم سنة وقي دات بو قلنا لوش دقا شيشو قاتش اللي دوزو ديشتو إبير قال قتادة سبو فرض الله على الوالدات إرضاء حولين كاملين الله عز وجل نانو أشنا تدل نير واجب دين تدل نير تار شيء بير دوز دي ألا قاتشن بول شن شرچوح ثم أنزل التخفيف سوتع الله عز وجل ديدر دواسيرتان يخلوه يأت يشأ ديدرتان فقال لقصيد عوج الله دالبو لمن أراد أن يتم الرضاعة أل رضاعة بير دوز در شن شرچوح شق داق قاتشن بولش دوز در شق داق لأش بولشان أل أي هذا منتهى الرضاعة أي هرا إبالنا تسن بير دوزدر دهون إسبو شين شرچوا وليس فيها دون ذلك حد محدود تنخ تول صونخ داقن بيلغل دين دوز داتون يبارن باتون إنما هو على مقدار صلاح الصبي وما يعيش به دلاحة تول تعدقة تول تعبير دوزدر إذا بيرنا تن بيدين خيردول شمني حجن خيردهن وما يعيش به إشتا إذ ملق شمان تعبير ديخشتو حجن مثلا تعبول شارع شن شرل صو نخدز دوق بير قاش راح وعلى المولود له يعني الأب هو قايت قال أشتا قدو وعلى المولود دوزل خوشنا له أتديجر رزقهن تون رزق لاتر دهون داس أتبيرن رزق لاتر ديش خلر قويش دوقو طعامهن ثانية أم يلر وكسوتهن تدوغ لاتر بالمعروف أي على قدر الميسرة أتدولش آور بوغودو تاقايخو ناخا نقحا ليلشتل همان تاني دقحو لعنيه عادة ليلشتل همان تاني يسوي لردوش يأيشن بردوش لا تكلف نفس إلا وسعها أي طاقتها دال أدمنة تنت تقوش تدلن داتون لا تضار والدة بولدها تاق إدوزلخو آورا نانا زيما دويلق قرأ ابن كثير وأهل البصرة برفع الراء نسقا على قوله لا تكلفوا تاق ابن كثير
إشت أهل البصرة تار برفع الراء ديشة لا تضار الدوي لا تضار الديشة تار نسقا على قوله لا تكلف لا تكلف الضم دوي دندل أتون تاني إبردلجيني بردولجيت يشة تار ضم تاني ديشة تقع لا تضار ال وأصله تضارر الدو أصله تضارر فأدغمت الراء في الراء ترى وقن شو إدغام يرتن وقرأ الآخرون تضار الديشة بنصب الراء وقالوا تاريلر لما أدغمت الراء في الراء حركت إلى أخف الحركات هو النصب ومع تار هو إيلر نصب دين شاربو اتحرى وقرأ أنشو إدغام سنين شيناحا تو حيات نيول حرك ملو جربو أجر توخ يول حرك يربا قد نصب دير النصب ضم لا توخ يول دير دعيش ومعنى الآية وقاية المعنى هدو لا تضار والدة بولدها نانا تندوز الآغور تنزيم دويلق بوغا فينزع الولد منها إلى غيرها تنقر إبير حاده قنقيش دالوش بعد أن رضيت بإرضاعه إذ ريز خلشو تحا إشا شيبير شاشة دقور دؤال ولا مولود له بولده ولا مولود له إشتا إدوزل خوشنا تنا زي مدويل آل يا مثلا قزعة دين آل دو دينا تن دوزل خوشن آور تن زي مدويل آل أي لا تلقيه المرأة إلى أبيه بعدما ألفها زوجو إبيرة تندين دعما قوسيل بو يعني تن دعقوا السنة حلا أجدي حيدوزل خوشن آل بعدما ألفها تو استجا أتزوجن تاني يعني إسكيد ميرس خيل شلطة إسندك خيل شلطة تضاره بذلك أزوجو زيد يشأت من تاني وقيل معناه تعبول شاتون معن هدبو لا تضار والدة بوشتجا فتكره على إرضاعه إذا كرهت إرضاعه مثلا نانا تندوز الأخو زي مديلشني ألشا تقيمنا تصوب ديلشني ده يخلط يوشم إن شاء الله سلطة وقيل معناه تعبوا شارة معن دو الله لا تضار والدة بوشتج فتكره على إرضاعه إذا كرهت إرضاعه تنتلو شحن نتقل شا تنكبير دقدو يتردول شا وقبل الصبي من غيرها أزدوزل خوشو شينانا يوش قيچن غرا يدقر دوي إز قوبل دي نقطو مثلا ناق قيج زوچن ناق قوبل بنق دوزل خوشو إذا تعبول شا علم شنا بيلغل دويز نقاسن تير برت خلاحا يدوزل خو قيج زوچن وقوي تروال يقيول زودا مثلا نانا يوش قيول زودا تو دوزل ادبيرو تناق قوبل بو يتبو حاجة يشويز يدق تناق يتدق حاجة يشو لأن ذلك ليس بواجب عليها هندا شاشا أصلا قعائس واجب مدى تربو يشي دوزل خو وقور ولا مولود له بولده آجا فيحتمل أن تعطى الأم أكثر ولا مولود له بولده إشتا دينا تندوزل خو آورا زي مدويلشني الحدير قوينيس ويحتمل أن تعطى الأم أكثر مما يجب لها إذا لم يرتضع من غيرها هقو قويتا أن تعطى الأم نانا سونخ دقوخ يلر تن سونخ تن مثلا رزق دلر مما يجب لها تن واجب دولشلا إذا لم يرتدع من غيرها إذا لم يرتدع
إبير دقش سخلها من غيرها نينير بم مثلا نانا يوش قيچن بير دق زيد برت خلا يتن يلزد ما يخوزات أخا يخو يوچك أخا قيچنغ إز قيچنغر أت بيرو قوبل تدي دقر نينير بم مثلا قوبل ديش دات يخو نانس قي صونخ مثلا شينا أحتلو إلق ديون شلات شي غوقي حجر حامل أتكيبر دين زي مدي المعان ديلي هو يشتخلي شبات فيحتمل أن تعطى خلي شلش فعلى هذين القولين أصل الكلمة لا تضارر بفتح الراء الأولى هقشن فعلى هذين القولين هقشن قميلنا إدراغش أصل الكلمة دشن لا تضارر بوشتل دشن تن أصل هول بفتح الراء الأولى خلشتويز على الفعل المجهول فعل المجهول حقه فعل المجهول يتنقع والوالدة والمولود له مفعولان تحقق نان والمولود دوزل خوشنا له مفعولان شيء مفعول خلص مفعول به ويحتمل أن يكون الفعل لهما وتكون تضار بمعنى تضارر بكسر الراء الأولى على تسمية الفاعل والمعنى ويحتمل خلي شيوشتو أن يكون الفعل فعل خلا لهما تارشننا وتكون تضار المعنى خردولش وتكون تضار خردولش بمعنى تضارر تضارر بكسر الراء ران كسرتوش دحل ران على تسمية الفاعل فاعل وي إذ حخوش وق فعلا شاه والمعنى تأخذ معا هغل لا تضر والدة أي شيء تأقى جاسر يسيروي فيحتمل أن تعطى الأم أرجع يشيروي فعلى هذين القولين أصل الكلمة لا تضارر بفتح الراء الأولى على الفعل المجهول ديشر والوالدة والمولود له مفعولان ويحتمل أن يكون الفعل لهما وتكون تضار بمعنى تضارر بكسر الراء الأولى خردو على تسمية الفاعل وفعل شحاء فاعل حخويش والمعنى تنمعن هغلطاق لا تضار والدة بوشتغا فتأبى أن ترضع ولدها ليشق على أبيه فتأبى أن ترضع إذا يخقي تريولش أن ترضع ولدها شيء دوزل خو وقورخا ليشق على أبيه أت دوزل خو چندينا قطو يرحم نجهر فاعل وي مثلا إن تلقى على القدر تضارر بكسر الراء الأولى خردو على تسمية الفاعل أو فعل شوحة فاعل حخويش أختنا خول باعتو لا تضار والدة نانس زي ما دويلق ال نانس زي ما دويلق ال معن دوغع دوحة داقن معن مودر الدوزل خو بحن دولش نان زي ما دويلق ال دقنير أخوزع إشتوي معن داقشة نانس زي ما دويل ال معن دول إز موخل تو زيادر موخل أز دوزل خو چندين إز يوخا قيتش شي دوزل خو وقورخا ليشق على أبيه أز دوزل خو چندين خلو خريولش هند آچا نانس شاء وقور واسع الزيوخ يالحا تو مثلا قزود كرويز إتقدالي يعني تقاحا دقا تنقطو خريولن دير ولا مولود له آچا أي لا يضار الأب أم الصبية قوزالو اشتغى دانا ندو ولا مولود له آچا داسة اشتا داسة زي ما دويل المعان دول داسة زي ما دويلة داس زي ما دويل
الصبي بيري نن زيما دويلتو فينزعه منها تو اتنجر حدا قردولش إبير ويمنعها من إرضاعه أقتو إذا يختو غريولش إبير شيبير دقدرخ. وعلى هذه الأقوال يرجع الإضرار إلى الوالدين. هق ميلان هق هارخي ودول قميل شنو اتوشتا إضرار إزيدر إز يخدورشتو ديغ نانغ يضار كل واحد منهما صاحبه ووشخ تارشم زيدشا بسبب الولد إدوزل خو بحن بدولش إدوزل خو تنا بحن دينا ووشخ زينش تقتار حيلز ناخ أن يقاليلش إمخيلر. ويجوز أن يكون الضرار راجعا إلى الصبي. إيش تأخليش يعون باه أن يكون الضرار زي خلر راجعا إلى الصبي بيري يهدرش إزي أي لا يضر كل واحد منهما الصبي تارشمو شبيرا زي ما دويلقال فلا ترضعه الأم حتى يموت. ناس مثلا إبير دق صدق إبير دلت مثل دلت يقتو دق صديش. أو لا ينفق الأب أو ينتزعه من الأم حتى يضر بالصبي. يداس لا ينفق الأب داس مثلا نفقت لا تديتن يا مثلا داس إبير نينجر حداقي حتى يضر بالصبي أدزوتشنا زيد رحامة أدوز الخوشن تاني. فعلى هذا تكون الباء زائدة هقون اتوشا تقعد اندول باء زائدة خلز نحو قع زائدة خلز بولدها بوشتك دو إز. ومعناه تلمعن هولتا لا تضار والدة بولدها بوشتك ولا أب بولده داس شدوز الخوشن تاني زي ما دويل. وكل هذه الأقاويل مروية عن المفسرين. هشاد القمل مفسر شكر حد عندهم بو إمام البغويس يعني على اختلاف هذه الأقوال. قوله تعالى الله دوش وعلى الوارث مثل ذلك ألشا اختلفوا في هذا الوارث يوارث ملو بيرن ويرس ملو قزع ويشك أتنقح اختلاف التير. فقال قوم تعبوا شربو هو وارث الصبي أت دوزل خوشن بير أت بيري وارث إزباح وارث بير وارث ملو تن شيغرا تو إرس يوتشوك وقز أت بيرو شيغر إرس يوتشوك يعني وو شخصار إرس يوتش برش مقش. معناه تمعن هدو وعلى وارث الصبي الذي لو مات الصبي أتبيرا وارثوي تنا الذي إذ لو مات الصبي إبير دلحة وله مال ورثه تنا دا قوش أتبيرو ديتندول داخنينه بير مثلا تنا شي داخني خلي شوش مدوي إز دنيا إنشو دلحة جمخان يالشو تاع إزديل خليلز. مثل الذي كان على أبيه في حال حياته مثل الذي كان على أبيه تندين خلديش مخلرة في حال حياته إبير دين دولشينه. وعلى وارث الصبي الذي لو مات الصبي وله مال تنداخني دولشة ورثه مثل الذي كان على أبيه في حال حياته. نيس داخلتي أو يقول معا. قوله تعالى وعلى الوارث مثل ذلك شاءت آيتنا تنقوش تشينا دئنا قدر ويرسنا دوت إح إز ديقرش ويرسنا دوت إح إز ديقرش يعني دينا نانا تح دوشتل ديقرش مثلا نقول حالخر حخين لا
دا دين تأخيل دول دي قرشة تو إبير دوزدر تو إبير تنان تارشن رزق لاتر أقا هو تنخ تدوخ لاتر إشت ويرسن تعدو إز ديقر إبو قدون نعم هنت حجلا وعلى وارث الصبي إبيرا وارثوي الذي لو مات الصبي إبير دل حارة وله مال ورثه شينا داخني خير دولشا ورثه أجبيرو ديتن دولشنا مثل الذي كان على أبيه في حال حياته. نعم هنت قيطوي تنا تو إز مثلا تندس بيرنا تنان لاتو ديش خيل دول رزق داري إذا تنوير سو لاتو ديزا إبير دين دول شيناحا تو لاتو ديش خيل دول مثلا إبوغ وقمتا لو مات الصبي ألوكا هون حقوشتو إبير ديلشا تنوير سميلو بيلغل مدولي وين تنا جرجرشناها بولشبول مثلا أجبيري دا وو تشوق دا ولق تن بولشبول ويرش بوي تارا تن داس تن رزق مو لاتو ديشتر إشتا تارا تن رزق لاتو ديزبا. ثم اختلفوا في أي وارث هو من ورثته. تلتع اختلاف في أبو علم شنيا من أي وارث ملخش وارث شخب إذا من ورثته شيوير الشخ. فقال بعضهم سيرة حبو شاربو أتن بيرن رزق لاتو ديش بالويرش بوي إش تعبو شاربو هو عصبة الصبي من الرجال. إذا أجبيري استجرش آغورا دي آغو بلش بول جرجر ناهو إش بو قدو تن دي آغورا استجرش بولش بول جرجر ناه عصبة بوغا جماعة المعن دولز للاحقوز على الأشتى قدو نعم جماعة جماعة قزحة أجبيرا دي آغورا بولش بول جرجر ناه المعن دول قزح عصبة الرجل آلش مثلا قرابته لأبيه آل دولتون دي آغور دوستو جرجر الونشال. من الرجال مثل الجد والأخ وابن الأخ والعم وابن العم مثلا إش إيويرش قزالو إش برش منش مبات عبوشا دي دا خليلزا يا وش خليلزا وابن الأخ يا وشي كانت والعم يا ديوش وابن العم يا ديوشي كانت. وهو قول عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يعني ادبيرنا تنغلقي حجويش بالويرش منش بقال خاطر ديشا تن دي اور بولش بولا برشناخ بوي جرجر برشناخ اش بو اشال. وبه قال إبراهيم والحسن ومجاهد وعطاء وهو مذهب سفيان الثوري مذهب دويزة. قالوا تار الله إذا لم يكن للصبي ما ينفق عليه أجبرت عصبته الذين يرثونه على أن يسترضعوه. نجح سنة أتبيرنا إبير تن نفقت ظل هم داتع مثلا مثل دالق دا وشقتن إبيرنا تن نفقت لاتو دات هما دات قنين مثلا أجبرت عصبته تن إجرجر نهبوي وحقين خلبول هيتا تارجر نتقش تان تدلردو نتقش تارجر تن رزق لاتو الذي يرثون على أن يسترضعوه. إبير دوزدا زود تان زوتشن مثلا أخشدل ديشتل أخير زوتشن توني أخشدلر تان تدلردو يا مثلا ناندل ديشتل تن لردو إزال تارج نتقش عدلو تدو بوتان شاش لوش تخلا. وقيل تحبو الله هو وارث الصبي إذا بيري وارثه من كان من الرجال والنساء زدر شخا سجر شخا خلبول. وارث شا إرس يوشوا كوليلي يا أحشي جر إرس يوشوا حجر إرس يوشوا زدر يخول تجري يخول إيش شامل بشو هقول حالخ دي عند القول نجحودر بقص تجريبر أما هق أولنجحا إرس يوش بولشيرخ شامل بشبو بازو دريس تجري. وهو قول قتادة وابن أبي ليلى
ومذهب أحمد وإسحاق وقالوا تار إيلر يجبر على نفقته كل وارث على قدر ميراثه. أزبيرا نفقة لاتر نتخش لاتر تدوتن نفقة كل وارث هور ويرسيغا على قدر ميراثه تن ميراثنا بارمي حجا. مثلا يشي شي بارمبو تاق قب زدري بولشيرا جرجرنا نان قبارمبو يا والمخار إرس يترجع هورن شيء بارم شو بالقلبين تير بارم يحجن ترجع تنر رزق لاتو تردبا نفقة دلو تردبا نتخ شاش لوش باتا عصبة كانوا أو غيرهم. عصبة بوشت يعني استجري خليلش تنجرجر شناها يا إيش بوتش قناش خليلش. وقال بعضهم هو من كان ذا رحم محرم من ورثة المولود. تحبوا شرحوا هو يعني يوارث ملوبا من كان ذا رحم محرم والشوال جرجر استقوي إذو باهتال من ورثة المولود أو تدوزل خوشنا ويرش خلبال. فمن ليس محرم ووتق مثل ابن العم والمولى مثلا ديوشك أنت خليلز والمولى هو تنخ لي خليلز فغير مراد بالآية. هق آية نقالو شوك واتسون إزباح هق آية نقالو شباحتون بيسرش. وهو قول أبي حنيفة رحمه الله. وذهب جماعة إلى أن المراد بالوارث هو الصبي نفسه. تعبوا شعره الله بالوارث وارث بوش لقو آية نقاها إذا إشاء بيرد باهتر الذي هو وارث أبيه المتوفى. الذي بيردو شا إرس يوجدلو شي ديگر شي ولول ديگر تكون أجرة رضاعه ونفقته في ماله. إبير دقدرن بلبيش بالماخة تنفقت لاترة أز دي دخني نخيردو تنباخ لا في ماله تنشي دخني نخيردو باخ دا ويلشي نحا أز بيرن دوش إرستو أز شي إرسخة أز بيرن نفقت يدوز در خيردو باخ. فإن لم يكن له مال فعلى الأم نقع سنة تنا دخني تخلحا خزع دين خلي شوستو إذا بيرن خلي شوستو مثلا دا دخني دوش دعدتن ولحا ميراث إيت هما مسدوسي تجاه إشتح إخلاها نان يتون تحوشت با إبير قابر. ولا يجبر على نفقة الصبي إلا الوالدان. إبيرنا تن نفقة لاتدر دينا نانا بهم قتعني نات أدولشتات بوي تارجر بهم تعني جرا إتريبو وتيدوشتات نتخش تارشنج بهم دلوشتات إز. وهو قول مالك والشافعي رحمهم الله. إمام شافعي إمام مالك سأل إز تيرشن قوله إز. وقيل هو الباقي من والد المولود لا وقيل تعبوا شربا هو الباقي إذ ديسن نقدحون من والدي المولود خلدي زوقا أز دوزل خوشن دي نينه ديسن دقدوي إز دو باقو زالوش دق يوارس بوشت والدوش بعد وفاة الآخر عليه. تيرشنا تاع ويلشا أزبيرن تيرشنا على بعد وفاة الآخر تيرشنا تاع دلشا عليه أزبيرن إبير دوش أزبير دا ينان تاع دلح مثل ما كان على الأب من أجرة الرضاع والنفقة والكسوة. تاق دين تاع مخلرة تو مخبلر إبير دق ديرك تون نفقة له ديرك تون ادو له ديرك انت دي دا نانا تارشن تدول شخلشة مثلا دا ولا نانسا إز أتكيب برا شي بير نفقة له تديز على معن دوت. وقيل تعبوا شاربو ليس المراد منه النفقة. تعبوا شاربو بشي من نفقة داشتون سيقالوش تكباخ بل معناه وعلى الوارث ترك المضارة
مخلي وارثنا وزبيري وارثوي تن زيادة دوي زيادة إز عدت ديسو باه زيادة يشل شو أحسنز. وبه قال الشعبي والزهري فإن أراد فإن أرادا تارشين لئشة يعني الوالدين دينا نانا فطاما يعني فصال بوشتك فطام بودو بير دقوة دقر قبل الحولين ششو دالي عن تراد منهما شيء ريز دولش أي اتفاق الوالدين دانا ريز دولش وتشاور تارشم تنزدق بول أي يشاورون أهل العلم به إبير دقدرخ إبير دقرقع تن بايد بو يبات على أو تن خيش بولناه بو مثلا لورش خلولش تار تاني علم دولش بولناه تا يجدق بول حتى يخبروا أن الفطام في ذلك الوقت لا يضر بالولد أقتار تارق اير دولشة مثلا اتومن قا علم دولشارق ابرتي تسدي تار دق بولوش تار تارق خان بيق ان الفطامة ابير دقوشو دقرة اتخين شوحة وش دقوشو دقيرش بول اتبير زيخر دهتشن ال. والمشاورة استخراج الرأي مشاورة بوشتول دوشة إذا استخراج الرأي تعنقر منيني يخر دقي تعنقر منيني يخر هون هو قال فلا جناح عليهما تاشن قدول شو أي لا حرج عليهما في الفطام قبل الحولين ششو دالي إبير دقو شو دقر تاشن قدول شو داتون. فإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم نقع سن شو لاحا شيبير ش تعنقدوز ديتا أي لأولادكم مرادع غير أمهاتهم شيبير شنا تيرنان ويبوش قيشارك اش بوز بيتشلو اشتلاحا إذا أبت أمهاتهم تيرنانو يحقيتا اش برز اش بوز برخ إذا أبت أمهاتهم يرضعنهم أو تعذر لعلة بهن يعني إبير دوز در تيرنانو يحقيتا أو تعذر يتانا بيحكزلو خلق لعلة بهن تارجع تمجر خلر بحندلش إش مقش بو خلر بحندلش أي انقطاع لبن يتمجر علة بحن يعني يتمجر هيو انقطاع لبن شر يوشيات إذ مثلا أو أردنا النكاح يا إذا قيش حماري يغلو شقز قيش حماري يغلو شقز فلا جناح عليكم إذا سلمتم إشتوحا شنو قدر شمدات شنو إذا سلمتم إلى أمهاتهم تأقشا همتا حدو مهتن سلمتم بوش تقولوا أشتينان وشنا فلا جناح عليكم إذا سلمتم أشا تير إش إلى أمهاتهم ألدقن وقائمان بغويس أشتينان وشنا إش قيشارك بقبيت إيش دولا إيش بالمخ تعبله أل ما آتيتم آجا ما سميتم لهن من أجرة الرضاع بقدر ما أرضعنا ما سميتم أشا تياقن خلدول تانا مخ بوي مثلا هقل مخير بوشون آل تياقن قسميخ إذ أشسان عبالله إبير تقديريقا بقدر ما أرضعنا تارا هوتنا إبير دقور دولشو بارمح وقيل إذا سلمتم أجور المراضع إليهن بالمعروف تعبوا شرو هذا أشا قبل زدري بوي مثلا إشي دوزل هو وزويت لوتشيل زدري تنا دبل بيش بالمخا بالمعروف دبل لح قرأ ابن كثير ديشا ما آتيتم بوشتل دوشا وفي الروم ما آتيتم الدشا وفي الروم وما أتيتم من ربا
قرأ ابن كثير ما آتيتم، وفي الروم وما آتيتم. واو دوتش، لا واو قعدت، فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم. ابن كثير سمودة شبوته. قرأ ابن كثير ما آتيتم المتوقع، ما آتيتم. وفي الروم الله أعلم هو شوقع. وفي الروم، روم سورة شحة، وما آتيتم من ربا الدئنا بقصر الألف، ألف قصر ندلش، ومعناه تلمعندر ما فعلتم أشدين دقال. وما آتيتم من ربا وما فعلتم من ربا أشربا دين دقال معن داقن. يقال تحبو شاربوه، تحبو شار الله يقول شخل أتيت جميلا إذا فعلته. أتيت جميلا أول باغ إذا فعلت أصدق أسخز دير أول باغ، خزهم دير أسا فعل بوشتل وشا آتا بوشتل معن تان ليل شلر قوشتل. تاقدوغ لقعد المعن دوي يتون معن هدوغش تقزع. ما آتيتم ما فعلتم المعن دوغش تقزع. فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم ما فعلتم أشدنا قال. يقال أتيت جميلا إذا فعلته. فعلى هذه القراءة يكون التسليم بمعنى الطاعة. ما أتيتم دي الشوقة ابن كثير. آتيتم مدة يشاء هو ما أتيتم نعم. إشت ما أتيتم قراءة الثانية دي الشغل بوت. يكون التسليم بمعنى الطاعة. التسليم مثلا في آية قاعدين إذا بمعنى الطاعة والانقياد. هم يتعخلر الانقياد الطاعة سمع عندك، هم يتعخلر مع دول بو، لا بمعنى التسليم الأجرتي ماخد عبلر بو تخلوني. يعني إذا سلمتم لأمره نقع سنشو تنا أمرا متعخلح، وانقضتم لحكمه تن حكمنا شريز خلاح. وقيل إذا سلمتم للاسترضاع عن تراد. تابو شار الله إذا سلمتم شريز خلاح المعنى داخل للاسترضاع عن تراد. إبير قيتشن دوز ديتا عن تراد شو شيء ريز خلا دولش. واتفاق دون الضرار. إشتا شبرت خلاعة دون الضرار زيدر دوش. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. شو الله قيل إشتا شن خئيل بقل الله شاد قشوي حق عشان بيربوي. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.